مع رسالة من معركة جسر حوران من أحد أبطال الجيش الحر يوجهها إلى هذا النظام المجرم. نعم، ويوجه رسالة عن الحفاظ على المكتسبات في معركة جسر حوران، المعركة الكبرى. من خلال معركة جسر حوران، وهي المحافظة على المكتسبات التي تم السيطرة عليها من قبل أبطال الجيش الحر، وصل تعزيزات من كافة ألوية وكتائب حوران إلى معركة جسر حوران، من كتائب ألوية معتز بالله، من فجر الإسلام، من الفلوجة واليرموك، من لواء الحق، من معظم أو كافة كتائب حوران. الآن وصلت تعزيزات والأعداد تجاوزت المئات وعشرات المئات، الحمد لله رب العالمين. المعركة ستكون بإذن الله حاسمة، وسوف لا يستطيع بإذن الله تعالى هذا الجيش الذي قد تجمع من كافة أقطاب هذه المنطقة ومن إيران ومن حزب الله لاختراق هذا المكان، والذي لا يمكن بإذن الله تعالى اختراقه على الإطلاق. هذا الاوتوستراد سوف يكون من الماضي بالنسبة لهذا النظام، وجزاكم الله خيرا. المعركة التي أطلق عليها الثوار معركة جسر حوران هي عنوان النصر وبداية النصر في كل معاركنا التي سنزحف بها إلى دمشق بإذن الله. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر!